اقول لك ما اريد صوتك يطلع، اجونا خطار. منو جانا يمه؟ ما عليك، الله عليك يمه، جايينك خطابه. صدق؟ اي صدق. يصير هلهل؟ اي حتى اقص لسانك. لا اقوم اصبغ شعري اصفر. ولج قومي حضري الشاي. ليش مو شربت بعد احسن؟ L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore can love. Is all that I can give to you. Love is more than just a game. اقول لك شو ما تعرفين تطبخين تمن؟ ابن الحلال انت نص الجدر سقت عليه وهسه تقول مو خوش تمن. صح اكلت نص الجدر، بس هذا مو معنى خوش تمن. اوف انت الله كل شيء ما يعجبك. اريدك تصيرين نصه بالتمن، بعدين شنو هذا؟ شنو هو؟ كرشك صاير كأنه كرش حميد جاروبه. يلا يعني على اساس هسه انت توم كروز. اوف يا يما والله تعبت. من شنو تعبت بنيتي؟ من شغل البيت، من الطلبات، وجماله ما حد راضي باللي اسوي. تعبت من الزواج بشكل عام. انت مو قلت لك الزواج مسؤوليه ومو لعب جهال، بس انت كتبتي نفسك زوجوني وزوجوني، وانا ايش بدري هيك السالفه يا يما. فرضا هسه رجع بيك الوقت، هم راح تتمنين تتزوجين؟ اي طبعا، لو ما متزوجه منين كان يجينا هذا الحلو؟ منو الحلو؟ حمودي ابني. منين له حلو وصناخه صناخ ابوه؟ والله حلو بنص يما، فديت راس المربع. Love is more than just a game for two. Two.